السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنبدأ إن إحنا نحل الامتحان فبراير مارش 2024 زي ما ناس كتير طلبته مننا. إن شاء الله أنا هجاوبه معاكم، أنا دكتور أحمد عيد. هنجاوب إن شاء الله فبراير مارش 2024. يهمني جدا إن أنت تعرف إن النهاردة مش بس هنجاوب الامتحان ده، لأ إحنا هنشرح كمان حاجات مهمة جدا. فالفيديو بتاعنا هو الامتحان هيكون خلال 2 فيديوز. التو فيديوز دول هيبقوا including almost 50% من الفاينل اكزام for paper 4. عايزك تركز معايا لان احنا هنشرح حاجات كتير مهمه، والحاجات دي كلها بتتسال عليها في الامتحان. First question بيقول لي iron ore contains iron 3 oxide Fe2O3. A blast furnace is used to extract iron from iron oxide, iron 3 oxide. Equations for some of the reactions in the blast furnace are shown. Equation 1, carbon plus oxygen gives carbon dioxide. Equation 2, calcium carbonate gives calcium oxide plus carbon dioxide. طبعا انتوا عارفين اكيد ان الكالسيوم كربونيت هو اللايم ستون والكالسيوم اوكسايد هو اللايم نفسه. Equation 3 ان الكالسيوم اوكسايد plus السيليكون dioxide gives calcium silicate. First question بيقول لنا او equation 1 shows the combustion of carbon in blast furnace. Name the substance which provides carbon for this reaction. ده first question. second question again state الهدف من combustion of carbon in blast furnace. Before solving these questions خلينا نعمل كده review بسيطة على some important points في topic 9. هنتكلم in details على extracting iron from hematite. طبعا as you can see احنا عندنا هنا دي blast furnace. البلاست فورنس بندخل فيها رو ماتيريال. الرو ماتيريال بتاعتنا يبقى هنا في رو ماتيريال. الرو ماتيريال بتاعتنا هي الايرون اور اللي اسمها هيماتايت، والكوك اللي هو بناخد منه الكربون وده اجابه الفيرست كويشن، واللايم ستون اللي هو الكالسيوم كربونيت. ده من هنا بندخل الرو ماتيريال. طبعا تيك كير ان بيبقى فيه هنا هوت اير بريست، بيخش من هنا هوت اير بريست. في الفورنس التمبريتشر هنا بتكون لور ذان هنا، يعني هنا 400 سيليزيوس، هنا 1800 سيليزيوس. خدوا بالكم ان المورتن سراج بيخرج من هنا وهنتكلم عليه ان ديتيلز من خلال السؤال بتاعنا، والمورتن ايرون بيكون هنا وبيخرج من التاب هول دي. طبعا ده انديكيت ان المورتن سراج less dense than المورتن ايرون، لان هو fruits over iron او on iron. فعشان كده لو جه قال لك هو ايه الانديكيشن ان المورتن سراج less dense than iron، هقول ان هو fruits on iron. طيب ستيج 1 الكوك بيرن giving out او giving off heat هو exothermic reaction. فعشان كده في سؤال هيجي لنا يسالنا عن الجزء ده، هو احنا بنعمل بيرنينج للكوك وبنستفيد ايه من الموضوع ده؟ ان احنا giving off heat exothermic reaction increase the temperature of furnace. يبقى البلاست اوف هوت اير ستارت الكوك بيرنينج، وطبعا as we mentioned ان الكوك ده هو السورس اوف الكربون. It reacts with oxygen in air. الاكسجين موجود في الاير. طبعا ساعات بيطلب 4 حاجات از رو ماتيريال. احنا قلنا 3 حاجات، قلنا ايرون اور، كوك، ورايم ستون. طب ايه الحاجه الرابعه؟ الحاجه الرابعه ممكن نكتب كمان اير. يعني في سؤال قبل كده كان طلب 4 حاجات من الرو ماتيريال، فالهيماتايت او الايرون اور، الكوك، الرايم ستون اللي هو الكالسيوم كربونيت in addition to air. يبقى it reacts with oxygen اللي موجود في الاير giving carbon dioxide. طبعا as we mentioned ان الرياكشن ده بيكون exothermic، فعشان كده giving off heat increase the temperature of furnace. يبقى carbon plus oxygen gives carbon dioxide. احنا بنتكلم في carbon solid اللي هو جاي من الكوك مع oxygen gas gives carbon dioxide gas. Stage 2 ان الكربون مونوكسيد is made. we made carbon monoxide endothermic process. يبقى carbon dioxide reacts with more coke with more carbon. carbon solid plus carbon dioxide gives carbon monoxide. برضه هيجي لنا سؤال يسألنا هو الكربون مونوكسيد بيجي منين؟ من الرياكشن between carbon dioxide and carbon. طيب الايرون 3 اوكسايد reduced in stage 3، وهي دي اهم ستيج لان هي دي اللي بناخد منها المارتن ايرون. فهنا دي الاكشوال اكستراكشن بروسيس ان الكربون مونوكسيد react with iron ore as we mentioned اللي هي iron 3 oxide giving liquid iron and carbon dioxide. طبعا تذكر ان الرياكشن ده is a redox reaction.
احنا عندنا ايرن اوكسايد، ايرن 3 اوكسايد لوست اوكسجين، فعشان كده حصل له ريدكشن. لوست اوكسجين، فعشان كده حصل له ريدكشن. طبعا الايرن بينزل هنا في البوتوم بتاع الفارنس. يبقى تعالوا نجاوب السؤال بتاعنا. السؤال زي ما قلناه من شويه، بيقول لي هنا name the substance which provides carbon for this reaction as we mentioned coke. وبعد كده بيقول لي state الهدف من الcombustion of carbon في البلاست فورنس. قلنا ان هو increase التمبريتشر، بيزود التمبريتشر، او ممكن نقول ان هو giving، يعني ممكن نكتب اجابه تانية هنا، نكتب ان هو giving of heat، بيطلع heat. ده كده الاجابه بتاعت السؤال ده. طيب next question. بيقول لنا iron 3 oxide Fe2O3 in iron ore is converted to iron when it reacts with carbon monoxide in the blast furnace. Calculate the percentage by mass of iron in iron 3 oxide. We want to calculate the percentage by mass. At the beginning, you have to calculate the MR of iron 3 oxide. The MR of iron 3 oxide is equal to 2 multiplied 56 لان انا عندي 2 iron atoms plus 3 multiplied 16 لان انا عندي 3 oxygen atoms. It gives 160. Now I have the MR of the whole compound. بس انا عندي هنا في الفورمولا في 2 iron، فعشان كده to calculate the percentage of iron we just multiplying 2 multiplied 56 ال AR of iron divided by 160 multiplied 100 عشان ناخد percentage هتطلع معانا 70%. يبقى to calculate the percentage by mass انت divide the number of atoms times the AR of atom في الفورمولا على ال MR times 100 هيديك البرسنتج. طيب next question بيقول لنا state the name of iron ore. احنا قلنا من شويه احنا بنعمل extraction للايرن من iron ore اللي هي iron 3 oxide. هي عباره عن ايه او اسمها ايه؟ اسمها هيماتايت. طيب next question بيقول لي describe how carbon monoxide is formed in blast furnace. We just mentioned this question only. الكربون مونوكسيد formed ازاي؟ by reduction of carbon dioxide. احنا بنرياكت الكربون دايوكسيد مع مور كوك او مع كربون كمان عشان يدينا كربون مونوكسيد. Next question بيقول لي write the simple equation to show the reaction that occurs when iron 3 oxide is converted to iron in blast furnace. يعني هو عايزك تكتب stage 3 equation. طيب اوكي. We have Fe2O3 iron 3 oxide plus 3 carbon monoxide gives 2Fe plus 3 carbon dioxide. طب انا مش فاكر الايكويشن، بس عارف ان الايرن 3 oxide react with carbon monoxide to give molten iron and carbon dioxide. اقدر ان انا اعمل بالانس. هنا 2 iron يبقى انا هكتب هنا 2، هنا 3 oxygen يبقى هترياكت مع 3 من ده عشان تطلع 3 carbon dioxide. Next question بيقول لي name the chemical process which happens to iron in iron 3 oxide أو when iron 3 oxide is converted into iron in blast furnace. iron 3 oxide ده when converted into iron زي ما قلنا من شوية حصل له reduction. ليه حصل له reduction؟ لو عايزين نعمل explanation هو ليه حصل له reduction هنقول لأن هو lost oxygen. طبعا الكلام اللي انا بكتبه ده مجرد توضيح ليك، لكن اكشولي الاجابه ان هو البروسيس اسمها ريدكشن لان هو لوست اوكسجين. Next question بيقول لنا state the type of reaction shown in equation 2. equation 2 بيحصل فيها حاجه اسمها thermal decomposition اللي هو break down of compound by heat. احنا بنعمل break down للكالسيوم كربونيت او اللايم ستون to give lime and carbon dioxide. Next question بيقول لنا explain why a reaction in equation 3 can be described as acid-base reaction. Before solving this question, let's review some important parts in topic 9. هنراجع جزء كمان في topic 9. احنا still talking about extracting iron from الهيماتايت. بيقول لنا هنا what is the limestone for؟ احنا بنستخدم اللايمستون في ايه؟ اللايمستون بيحصل له break down by heat وقلنا دي اسمها thermal decomposition to give الكالسيوم اوكسايد وكربون دايوكسيد. يبقى CaCO3 limestone gives lime calcium oxide solid plus carbon dioxide.
الهدف من الرياكشن ده ان احنا بروديوس كالسيوم اوكسايد. وفي معلومه امشور ان انتوا عارفينها، ان اي ميتال اوكسايد بيكون بيزك اكسبت الالومنيوم والزنك، دول امفوتيريك، لكن الميتال اوكسايد بيكون بيزك. طب ايه الهدف من ان انا اعمل بيزك اوكسايد؟ البيزك اوكسايد will remove الساند. طبعا برضو انتوا عارفين ان الساند هو السيليكون دايوكسايد، فتو ريموف الساند ده بنعمل نيوتراليزيشن رياكشن. بنعمل رياكشن between basic oxide and acidic oxide اللي هو السيليكون دايوكسايد to form كالسيوم سيليكيت. برضه هيسألني على الكالسيوم سيليكيت ده، هنقول ان اسمه سراج. يبقى هنا الكالسيوم اوكسايد فورمز رياكت with sand اللي هو mainly silicon dioxide، او ساعات بنقولها سيليكا، او ساعات بنقولها سيليكون فور اوكسايد، فور نيجاتين. الكالسيوم اوكسايد is basic oxide والسيليكا acidic oxide، والكالسيوم سيليكيت ده considered as salt، والرياكشن بيتقال عليه acid base reaction او neutralization reaction. يبقى الكالسيوم سيليكيت فورمز اللي هو ده اسمه سراج، والسراج ده ران داون من الفورنس وفروتس اون ايرون، فعشان كده احنا قلنا ان هو less dense than الايرون itself. طب خلينا نزود حته كمان، بس احنا مش مسؤولين، مش هنتسأل عنها في السؤال ده، بس ممكن تجي لنا بعد كده. ان الويست جازز اللي هو الهوت كربون دايوكسيد ده جاي من الرياكشنز، والنيتروجين طبعا النيتروجين موجود في الاير، دول come out من التوب اوف فورنس، والهيت is transferred from the heat of incoming breath of air. يبقى الكربون دايوكسيد جاي من ستيج 3، وجاي طبعا برضه من ستيج 1، والنيتروجين موجود اصلا في الاير اللي دخل الاير بريست ومش بيخش في الرياكشن، فبالتالي ما بيحصلوش اي تشينج. يبقى لو هنرجع نجاوب السؤال بتاعنا، السؤال بتاعنا كان بيقول لنا explain why a reaction in equation 3 can be described as acid base reaction. As we just mentioned ان الكالسيوم oxide is basic oxide والسيليكون dioxide is acidic oxide. Next question بيقول لنا عايز الكيميكال نيم اوف silicon dioxide، او we can say silicon 4 in Latin oxide، يبقى اسمه silicon dioxide او silicon 4 oxide. تفتكر ان هو عايز just one name. طيب والكومن نيم بتاع الكالسيوم سيليكيت، الكومن نيم بتاعها اسمها سراج، يبقى احنا قلنا من شويه ان اسمها سراج. طيب next question بيقول لي aluminium cannot be extracted from its ore using a blast furnace. State why aluminium is not extracted from its ore using a blast furnace, ونame the process used to extract aluminium from its ore. برضو before solving these questions, let's review some important points related to topic 9. هنتكلم شوية عن extraction of metals. طبعا I'm sure ان انتوا عارفين ان دي اسمها reactivity series. According to reactivity series, potassium is considered as the most reactive of these metals. بعد كده صوديوم، كالسيوم، مغنيسيوم، aluminium. بعد كده كربون which not a metal بس هو محطوط هنا as a reference. بعد كده zinc, iron, lead, silver, gold. بيقول لك as you go from down to up, the metals become more reactive. فال5 دول is considered as more reactive than carbon. يبقى تذكر ان potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium is more reactive than carbon. So cannot be extracted using reduction with carbon لأن هما more reactive than carbon. يبقى في الامتحان لو جه سألك explain why we cannot extract واحد من الخمسة دول، هيكتب لك واحد منهم بوتاسيوم، صوديوم، كالسيوم، مغنيسيوم، ألمنيوم. We cannot extract كذا كالسيوم مثلا ألمنيوم by heating with carbon or carbon monoxide. هو عشان هما more reactive than carbon. يبقى إجابة السؤال بتاعنا إن الألمنيوم is more reactive than carbon. وطبعا as you go from down to up الأورز بتبقى more difficult to decompose، صعب إن أنت تعمل لها decomposition thermal decomposition. وفي ميزة إن الثيرمال decomposition not required anymore. يعني كان في عندنا زمان قبل 2023 كان في جزء كده عن الثيرمال decomposition it's not required anymore. طيب الحاجة الأهم بقى إن الميثود اوف اكستراكشن غير 5 دول هي الكتروليسيس، أو أي حاجة more reactive زي الكربون مش هنعرف نعملها اكستراكشن غير بالالكتروليسيس. طب زنك، ايرون، ليد heating with reducing agent as carbon or carbon monoxide. طب سيلفر وجولد دول unreactive، فبالتالي هم occur naturally as elements، مفيش chemical reaction needed to extract them، هم موجودين as elements. طيب
as you go from down to up, the method of extraction become more powerful. يعني electrolysis is more powerful than heating with reducing agent. وalso the method of extraction بتكون more expensive as you go from down to up. يعني electrolysis هي most powerful واكتر واحده غاليه في الميثودز اوف اكستراكشن. يبقى تعالوا نجاوب السؤال، وخلاص السؤال كده بتاعنا بقى سهل قوي. بيقول لي aluminium cannot be extracted from its ore using blast furnace. state why. الالومنيوم طبعا قلت لكم ممكن بدل الالومنيوم يقول لي الومنيوم، كالسيوم، صوديوم، مغنيسيوم، بوتاسيوم، هم 5. اي واحد من ال5 دول not extracted from its ore using blast furnace. هقول له لان الميتال ده اللي هو الالومنيوم in this case is more reactive than carbon. طب name the process used to extract aluminium from its ore. electrolysis. كده السؤال بقى سهل. طيب last question in question 1 بيقول لي هنا both iron 3 oxide and aluminium oxide contain metal ions with +3 charge. Write electronic configuration of aluminium. طيب انا جبت لكم جزء من البريدك تيبل. الالومنيوم الاتوميك نمبر بتاعه 13، فهو اوريدي الالومنيوم اتوم عنده 13 الكترونز. بس هنا بيقول لي aluminium +3 ion، فمعناها it lost 3 electrons. This means electronic structure of aluminium +3 ion هيبقى 2 8. طيب next question بيقول لي deduce the number of protons and electrons for iron +3. طيب النمبر اوف بروتونز، النمبر اوف بروتونز هو الرقم اللي بيبقى مكتوب عندنا في البريدك تيبل، الرقم الصغير الاتوميك نمبر او البروتون نمبر، فده هيكون 26. طب النمبر اوف الكترونز، النمبر اوف الكترونز هنا البروتونز 26 وهو +3، يبقى انا هاخد 26 minus 3 لان هو جاست 3 الكترون equal 23، فعشان كده كتبنا هنا 23. طيب question 2 هنبدأ نجاوب question 2. بيقول لي هنا the elements in group 7 of periodic table are known as halogens. Halogens can form halide ions. طبعا احنا هنستخدم التيبل ده دلوقتي، بس خليني الأول أعمل ريفيو معاك كده على topic 8. احنا عندنا الهالوجينز في فلورين، كلورين، برومين and ايودين بنفس الترتيب ده from up to down. at room temperature الاليمنتس الديسكريبشن بتاعها او الابيرنس بتاعها، الفلورين ده بيكون يلو جاز، والكلورين بيكون جرين جاز، والبرومين بيكون ريد ليكويد وساعات بنقولها ريد براون ليكويد، والايودين بيكون بلاك سوليد. So as you can see ان الكالر gets deeper، وساعات بيسألني على حاجة مش موجودة هنا اللي هو الاستاتين، فطبعا ده بلاك سوليد فأكيد الاستاتين هيبقى أغمق فهيبقى برضه بلاك سوليد. والدنسity increase as you go down. as you can see هنا ال first two كانوا gases وبعد كده liquid وبعد كده solid. as you can see also ال boiling point increases down the group. هنا كانت بالماينس لأن ده gas. this one also بالماينس. بعد كده 59 بعد كده 184. يبقى كده هنجاوب الأسئلة بسهولة قوي. First question بيقول identify a halogen with lowest density at room temperature. We mentioned إن ال density increase down the group، فالlowest density هيبقى فلورين. Next question بيقول state the appearance of bromine. red liquid أو red brown liquid. Remember إن إحنا ما ينفعش نقول red ونسكت، لا هو عايز يعرف الابيرنس، يعني عايز يعرف كمان الستيت. You have to mention red و also mention إن هو liquid. Next question بيقول لنا هنا use the periodic table to give the symbol of halogen with the highest atomic number. وهنا بقى خليني اقف معاك في حاجه، ان لازم تستخدم البريودك تيبل اللي هو موجود في الامتحان نفسه، ما تحطش معلومه من دماغك. بمعنى البريودك تيبل اللي موجود في الامتحان نفسه، في نفس الامتحان دوت you can check اللي هو فبراير مارش 2024 هتلاقيه ended with TS. لو بصيت في امتحانات تانية ممكن يبقى ended with AT، فعشان كده احنا هنبص في الامتحان نفسه فهنلاقي ان ال symbol of halogen with highest atomic number هيكون TS not AT. ممكن في امتحان تاني يكون البريدك تيبل في الامتحان التاني ناهي عند ال AT، فساعتها كنت هتقول statin. طيب deduce the number of occupied electron shells in an atom of this element. برضو عشان نعرف هو عنده كام shell occupied shell you have to count ال periods.
طبعا انا جبت لك جزء من البريدكت تيبل انديكيتد في نفس الاكزام، فلما هنيجي هنعد البيريود ادي هنا بيريود 1 بيريود 2 بيريود 3 بيريود 4. خد بالك ان بيريود 1 ما فيهاش غير هيدروجين وهيليوم، بعدين بيريود 2 3 4 5 6 7، يبقى هو موجود في بيريود 7. واحنا قلنا قبل كده ان البيريود نمبر هو النمبر اوف occupied shares، فعشان كده هو عنده 7 occupied shares. As I mentioned, I will say it again, in other tables it may be AT as statin not TS، بس احنا هنستخدم التيبل provided in the exam. يبقى جوه الاكزام استخدم البريدكت تيبل اللي موجود فيه. اي نمبر هتحتاجه، اي حاجه هتحتاجها في الاكزام نفسه، لازم تبص على نفس البريدكت تيبل اللي موجود in exam، ما تعتمدش على ان انت فاكرها او حافظها. طيب next question بيقول bromine molecule have covalent bond. State what is meant by the term covalent bond. وده ليه definition سهل قوي. ال covalent bonding هي strong attraction forces between a shared pair of electrons and the nuclei of bonded atom. يعني مثلا لو انا عندي هيدروجين عنده 1 الكترون اهو، وانذر هيدروجين عنده 1 الكترون، فبيحصل اتراكشن ما بين الشيرد بير اوف الكترون ده للنيوكلياي دي والنيوكلياي دي، فهو بنقول ان بيبقى سترونج اتراكشن فورس بتوين الشيرد بير اوف الكترون اللي هو ده والنيوكلياي اوف بوندد اتومز. Next question بيقول لنا name one halide ion which bromine molecules can displace، وبيقول لنا كمان explain why البرومين كان displace الهالايد اللي انت جاوبته في السؤال ده. برضه before solving these questions let's review some important points in topic 8. هنتكلم عن reactions of halogen with halides. reaction of halogens with halide. فبيقول ان الهالوجين will displace less reactive halogen from solution of its halide. عايزين نفهم دي، وضحها لنا. بص كده، when chlorine water، خدوا بالكم ان هنا في غلطه من عندي، هو ده مش جاز، هو ده aqueous، عشان كده احنا بنقول chlorine water. يبقى when chlorine water اللي هو solution of chlorine is added to colorless solution of potassium bromide، يعني احنا عندنا هنا potassium bromide ده colorless solution aqueous برضه. solution turns orange ليه؟ لان الكلورين displace البي ار، هيخش مكان البي ار، فيديني 2 KCl بلس برومين ووتر، والبرومين ووتر الكلر بتاعها بيكون اورنج as you can see هنا، يبقى هو هيدينا اورنج color due to evolution of الBr2. طيب when chlorine water is added to colorless solution of potassium iodide the solution turns red brown. برضو as I mentioned before هنا كلورين ووتر، فبالتالي دي aqueous كلورين بلس KI it gives KCl aqueous بلس iodine، ده كده red brown. بص الكلر بتاع الايودين red brown. طيب يبقى هنرجع للسؤال بتاعنا، بيقول لنا هنا name one halide ion البرومين can displace، يبقى انا هدور على اي حاجه تحت البرومين، فممكن اقول ايودايد، ما هو ده تحت البرومين. طب explain why البرومين can displace الايودايد، عشان البرومين is more reactive than iodine itself. Next question بيقول لنا name a halide compound which can be used to detect the presence of water. احنا عايزين هالايد كومباوند، خد بالك هالايد كومباوند يعني كومباوند جزء منه الهالايد. فليتس ريفيو some points about topic 10. في topic 10 عندنا test for water او tests for water، عندنا more than one test. ففي عندنا two chemical tests for water. يقول لي if a liquid contain water، if a liquid contain water، هو كده it's not important to be pure water، يعني ممكن ايثانول بس جواه شويه ووتر هيعمل الرياكشن. اي liquid جواه ووتر هيعمل الرياكشن ده. يبقى if liquid contains water it will turn a white anhydrous copper 2 sulfate into blue. يبقى لو نزلنا water على white anhydrous copper 2 sulfate it gives a blue color. And turn a blue anhydrous copper 2 chloride into pink. يعني احنا لو جبنا البيبر اللي هي لونها ازرق اللي فيها البلو anhydrous cobalt 2 chloride it will change into pink when you add it to water.
هو بيقول لنا في السؤال، بيقول لنا ايه الهالايد كومباوند اللي ممكن يديتكت البريزنس اوف ووتر. طبعا اكيد مش هيبقى كبر سلفيت، يبقى احنا الاجابه بتاعتنا هتبقى كوبر 2 كلورايد. وعشان اخد الدرجه كامله الاحسن ان انا اقول انهيدرس كوبر 2 كلورايد. هو فيه كلورايد، فهو ده الكومباوند اللي فيه كلورايد او فيه هالايد اللي يقدر يعمل ديتكشن للبريزنس اوف ووتر. تفتكر ان الاثنين تشينجز دول اذا كان ده او ده كان بي ريفرسد باي هيتنج. يعني احنا لو عملنا هيتنج البينك كارر ده هيرجع تاني برو. طب انت قلت لنا من شويه ان اتس نوت امبورتنت ان الووتر اللي هنا تكون بيور. طب if he asks me in exam وقال لي how to detect ان الووتر اللي عندك دي pure or not، ساعتها هعمل physical test for water. لو هي pure water يبقى هي boils عند 100 سيليزيوس وفريزز عند 0. يبقى تعالوا بقى نجاوب السؤال بتاعنا. طبعا اول حاجه زي ما قلت لك الفريزنج بوينت اوف ووتر اوف بيور ووتر از 0، البويلنج بوينت اوف بيور ووتر از 100. طب ليتس سي لو انا حطيت على الووتر دي سام سولت سولوشن اللي هو مثلا سي ووتر، ساعتها البويلنج تمبريتشر مثلا هتبقى 102 والفريزنج هتبقى ليتس سي مثلا ماينس 2. يبقى الفريزنج بوينت هتنقص هيحصل لها ديبريشن، والبويلنج بوينت هتزيد due to presence of impurities. يبقى تعالوا نجاوب السؤال بتاعنا. خلاص السؤال بقى سهل. عايز هالايت كومباوند كان be used to detect the presence of water، هنقول الانهيدرس كوبر 2 كلورايد. Next question. بيقول لي هنا calcium chloride is an ionic compound. Complete the dot and the cross diagram for the ions in calcium chloride. وgive the charges on each ion. طبعا لازم هرسم الاوتر شيل، هرسم 1 شيل زياده، وكل واحد منهم هيبقى surrounded ب 8. بس خدوا بالكم ان ال 8 هنا هيبقى 7 دوتس زي ما هو راسم هنا دوت، فهنكمل 7 دوتس و1 كروس جايه من الكالسيوم فيبقى عليه ماينس 1. هنا 8 كروسز فهنعمل بلس 2. هنا برضو 7 دوتس و1 كروس جاي من الكالسيوم فهنعمل هنا ماينس 1. Next question. بيقول لنا هنا aqueous red 2 ions are added to aqueous chloride ions. A white precipitate of insoluble red 2 chloride اللي هو BbCl2 is formed. First question بيقول لنا name a red 2 compound which can be used in this reaction. طبعا هنا you have to search for soluble red 2 compound. يبقى انا هدور على soluble red 2 compound وانا هقول لك عليها بعد شويه. طيب write ionic equation for this reaction include state symbol. برضه هنتعلمها بعد شويه. هو هنا مديني البرسبتد هو BbCl2، انت هتكتبه as a product وهتحط جنبه solid وهتشوف الايونز formed this precipitate، فهو هيبقى Bb plus 2 aqueous و2 Cl negative aqueous هنكتبه بعد شويه. Next question بيقول لي name other insoluble chloride. عايزين كمان insoluble chloride غير الريد كلورايد. برضو اكيد I'm sure ان انتوا عارفينه، بس احنا هنعمل ريفيو لسام بوينتس في توبيك 7. من الحاجات المهمه اللي موجوده في توبيك 7 هو how to prepare salt او methods of preparation of salt. السولت هو substance formed when all replaceable hydrogen ions في الأسيد replaced by metal ions أو even ammonium ions. والسولتس كان بي يا إما soluble يا إما insoluble. فهو ده اللي أنا هقوله دلوقتي حالا. خد بالك إن لو أنت عايز soluble salt من اناين من نيجاتيف اين يعني حط له صوديوم أو بوتاسيوم أو أمونيوم. يبقى أي اناين عايزه يبقى soluble حط جنبه صوديوم، صوديوم سلفيت soluble، صوديوم كربونيت، اي حاجه تخطر على بالك اي اناين حط جنبه صوديوم او بوتاسيوم او امونيوم هيبقى سوليد. طب لا ده انا هو كان بيسالني على الريد كومباوند، هو عايز سوليبل ريد كومباوند. عايز سوليبل كاتاين كومباوند استخدم نيتريت. يعني على طول قول لي ريد نيتريت انت كده واثق ان هو هيبقى سوليبل. كالسيوم نيتريت، اي حاجه يقول لك عليها حط نيتريت هتبقى واثق انها سوليبل لان كل النيتريت سوليبل. طب الكلورايد قال لك هي كلها سوليبل اكسبت سيلفر وريد. طب هو جاب لنا ريد كلورايد وبيقول لك دور على البرسبت الثاني يكون فيه كلورايد، هو سيلفر كلورايد بس. طب السلفيت عندي الباريوم سلفيت والريد سلفيت والكالسيوم سلفيت هم اللي انسوليبل، الباقي سوليبل. والبوتاسيوم صوديوم امونيوم كربونيت هم الوحيدين اللي سوليبل، كل الكربونيتس الثانيه انسوليبل.
لما يجي يقول لك how to prepare salt معين، لو جه قال لك مثلا كذا سلفيت يبقى هتستخدم سلفوريك اسيد. مثلا عايز بوتاسيوم نيتريت يبقى استخدم نيتريك اسيد. عايز صوديوم كلورايد يبقى استخدم هيدروكلوريك اسيد. عايز مغنيسيوم ايثانويت، ايثانويت it's coming from organic acid يبقى استخدم ايثانويك اسيد. يبقى تعالوا نجاوب السؤال، وطبعا السؤال بالنسبه لنا بقى سهل قوي. بيقول لي هنا name red 2 compound which can be used in this reaction. هقول له red 2 نيتريت. احنا قلنا ان كل النيتريت مع اي كاتاين مش فارقه معانا ايه هو الكاتاين، النيتريت هتكون soluble. بعد كده بيقول لي write ionic equation for this reaction include the state symbol. as I told you احنا في النهايه بنروح كاتبين البريسبتد اللي هو اصلا غالبا بيكون مديني الفورمولا بتاعته BbCl2، وبنكتب تحت تي او الستيت بتاعته ان هو سوليد جنبه كده. بعد كده هنقول ان هو فورمد من Bb بلس 2 ايون، وهو قال لي ريد 2 يعني هو قال لي ان هو بوزيتيف 2 اكيوس. طبعا انت لازم تبقى عارف ان السي ال بماينس 1 يبقى سي ال ماينس 1 اكيوس، بس احنا هنا مستخدمين 2 سي ال. بعد كده بيقول لك نيم one other insoluble chloride. هو عايز كلورايد جديد يكون insoluble، هو قال لنا هنا red، واز وي mentioned في ال previous slide ان يا اما red يا اما silver، فبالتالي هقول له هنا silver chloride. طيب احنا هنوقف هنا وهنكمل ان شاء الله في الفيديو اللي جاي، هنكمل بقية الأسئلة وبرضه هيكون فيها ريفيجن وهيكون فيها شرح. أشوفكم على خير بعد شوية. سلام عليكم.